يسعد لي اوقاتكم اصدقائي، من وين متابعوني وباي وقت متابعوني. اهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. فيديو اليوم كب كيك بطريقه سهله وبسيطه ومكونات متوفره بكل البيت. بما انه فتح المدارس اكيد بيلزمنا هيك وصفات يكون سهله واقتصاديه مشان الولاد للمدرسه. اذا ما بينجح معكم كب كيك انا واثقه 100% هاي الطريقه راح تنجح معكم 100%. بس انتبهوا على الملاحظات وعلى المقادير مشان تزبط معكم. مثل ما انتم شايفين هشاشة الكيك او الهشاشة كب كيك ما شاء الله، وريحتها وطعمتها كتير طيبة. واذا اول مرة تشوفوا قناتي انا ام رامان، بقدم وصفات سهلة واقتصادية وشرح كتير بسيط. يلا بينا على المكونات وطريقة التحضير. بيلزمنا اول شي حبتين من البيض، والأهم يكون بحرارة الغرفة. وكمان بيلزمنا نصف كوب من السكر ما يعادل 120 غرام. طبعا إذا عندك ميزان بتعملي بميزان بيكون أحسن. أنا استعملت كوب المعياري، وأي كوب عندك فيك تستعمليه. أهم شي تنتبهوا على المقادير، ومثل ما خبرتكم عندك ميزان بيكون أحسن. ومثل ما انتم شايفين رشة الملح كمان ما ننساها، ومنخلط المكونات حتى يذوب معنا السكر أو حتى يصير الخليط كريمي الأبيض. منضيف 100 مل من الزيت ما يعادل نصف كوب، وكمان راح نضيف 150 مل من الزبادي هي اللبن ما يعادل كوب إلا ربع. وأكيد راح أكتب المقادير بالصندوق الوصف تحت الفيديو. بعد ما ضفنا الزيت واللبن هلأ راح نضيف برشة حبة الليمون، وكمان عصير حبة الليمون. عصير الليمون وبرش الليمون بيعطي نكهة كتير طيبة للكب كيك. وكمان راح نضيف ظرف فانيليا. طبعا فيك تستغني عن الفانيليا بما انه نحن ضفنا الليمون والبرش الليمون، بس اذا متوفر عندك بتضيفيه بيعطي لسه طعمه كتير طيبة. بنرجع بنخلط كل المكونات حتى كل المكونات يتجانسوا او يصير كمان لون ابيض. انتبهوا لما انا ضفت السكر والبيض مثل ما انتم شفتوا حتى يصير قوامه كريمي او حتى يذوب معكم السكر. وبعدين نضيف باقي المكونات. راح نضيف المكون قبل الاخير اللي هو الطحين. بيلزمنا 200 غرام من الطحين ما يعادل كوب ونصف. طبعا ننخل الطحين كتير منيح وبعدين نضيفه. اي طحين متوفر عندك او طحين متعدد استعملته. ضفت اول كوب مثل ما انتم شايفين نخلته، وهلا راح نضيف نصف كوب تاني. وكمان راح نضيف ملعقة من البيكنج بودر ننخلها. هاي المكون الأخير كان ما يعادل 10 غرام. إذا الظرف عندك 15 غرام راح تضيفي ملعقة مليانة من البيكنج بودر، وبنخلها كتير منيح المكونات الطحين والبيكنج بودر. وهلأ بنخلطهم مرة تانية. برجع بعيد أنا استعملت 200 غرام من الطحين ما يعادل كوب ونصف. إذا عندك ميزان كمان مثل ما خبرتكم بأول فيديو بيكون أحسن، وإذا ما عندك راح تستعملي الكوب اللي عندك. نخلط المكونات وهلأ بنشوف قوامها مع بعض. نحركها كتير منيح. بعد ما خلصنا من تكتلات الطحين راح نضيف 50 غرام من حبيبات الشوكولاتة ما يعادل أقل بشوي من الربع كوب. وهاي الحبيبات اختيارية فيك تستغني عنها، بس طعمتها مع العصير الليمون والبرش الليمون بصراحة كتير طيبة وريحتها كانت بتجنن. مشان هيك إذا متوفر عندك حبيبات الشوكولا راح تضيفي أقل من ربع كوب أو ما يعادل 50 غرام. نخلط المكونات وهلأ صار عنا خليط كب كيك جاهز حتى نخبزه. القوام اللي نحن بدنا اياها مثل ما انتم شايفين ما شاء الله قوامها كتير منيح. اكيد بيلزمنا قالب كب كيك، واذا مو متوفر عادي بتستغني عنه بتحطي اوراق الكب كيك بالصينية وكمان بصير عندي اكثر من النوع من القوالب، والقالب اللي عندك بتستعمليه. هلا رح ادخلكم او رح تشوفوا بديل القوالب كب كيك شو هن. رح بديل قوالب كيك الكاسات الورقية إذا متوفر عندك بتقصيها بالنص وهيك رح يصير عندك بديلة. وإذا متوفر عندك قوالب أكيد رح تستعملي القوالب.
راح نحط الخليط اللي جهزناها مثل ما انتم شايفين بالقوالب. واكيد الفرن يكون شغال على حرارة 170. ودائما لما انا بساوي الكيك او بعمل الكيك بشغل الفرن على حرارة 170. وكمان بس يكون شغال من التحت هيك الفرن اللي عندي، وحسب الفرن اللي عندك بتحطوها بالفرن. واذا ما استوى الفوق بتشغلوا الشواية او الفوق دقيقتين، هيك بتحصلوا على كيك كتير منيح. اخذ معي وقت تقريبا 25 دقيقة على حرارة 170. انتبهوا حرارة 170. اخذ معي الوقت 20 ل 25 وقت مش اكتر. ومثل ما خبرتكم شغلت الفرن بس من تحت، ما شغلته نهائيا من فوق. ما بفتح الفرن نهائيا. اكيد يبين معكم من بقدام الفرن انه استوى او لا. وهيك صار جاهز للخبز. نحطه بالفرن، او قبل ما نحطه نسينا حبيبات الشوكولا. وكمان هاي شغلة اختيارية فيكي تستغني عنها، يعني تستغني عن حبيبات الشوكولا للتزيين او لما حطيناها بالخليط. وكمان في شغلة تانية قبل حبيبات الشوكولا، ممكن ترشي رشة بسيطة من السكر البني. مع الأسف ما كان متوفر عندي، مشان هيك ما رشيت عليها. إذا متوفر عندك سكر بني بترشي عليها وتخبزيها على حرارة 170. وبعد 25 دقيقة هلا بنشوف إذا استوى أو لا. بالسكين أو بأي شيء متوفر عندك بتشوفي استواء الكيك. هيك ما شاء الله الكيك مستوي عندي على الآخر. وبنتركها تبرد وبنشوف مع بعض قوامه النهائي. ما شاء الله شكله بتجنن، وخصوصا هالقوالب ما شاء الله كتير حلوين. طبعا اول تجربة لي هالقوالب حبيتهم كتير، شكلهم حلو وبيعطوا منظر كتير حلو للكب كيك. واذا وصلتوا معي لهون بتمنى لا تنسوني من لايك واشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل اشعارات. قبل هالمرة عملت انواع الكيك، كيك الشوكولا وكيك البرتقال والكيك الاسفنجية. اكيد رح يبين معكم على الشاشة، او رح احط الروابط تحت الفيديو بالصندوق الوصف. ومثل ما انتم شايفين هشاشة الكب كيك ما شاء الله هالشي مثل الاسفنج، وشكلها بيدل على لذاذة او طعم الكيك. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. جربوها واكتبوا بالتعليقات شو رأيكم فيها. بتمنى لا تنسوني من لايك واشتراك وتفعيل الجرس. وشكرا كتير على تعليقاتكم حلوة وعلى دعمكم لإلي. وبشوفكم بالخير بفيديوهات الجاي.